السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك في هاد الفيديو غنشوفو التتمة ديال série 1 les ondes mécaniques progressives exercice 2. دونك بطبيعة الحال هاد التمارين فهي خاصة بدوزيام باك، علوم فيزيائية، علوم حياة الأرض ولا علوم رياضية كذلك، خيار فرنسية. نحاولو كل فيديو نحاولو نطرقو لتمرين من هاد السلسلة وهكذا، يعني حتى في السلسلة الثانية كل فيديو غنخصو لوحده تمرين من التمارين. دابا غندوزو لنص التمرين ليكزيرسيس 1 تيقول أو عفوا ليكزيرسيس 2 نشوف فيه واحد يتعلق بالموجة الميكانيكية ديال l'onde mécanique progressive. La figure représente la propagation d'une onde le long d'une corde. Elle représente l'aspect de la corde à l'instant t égal à 40 millisecondes, sachant que la déformation commence à partir du sens à l'instant t égal à 0. هنا عندي واحد الحبل عنده بطبيعة الحال عند اللحظة واحد اللحظة t كتساوي 40 مليسكوند، يعني المقدمة ديال الموجة m. Premièrement, définir une onde mécanique progressive. Deuxièmement, quelle est la nature de l'onde et quelle est sa dimension. Troisièmement, déterminer à l'instant t le point qui se dirige vers le bas et ce qui se dirige vers le haut. Quatrièmement, calculer V, la célérité de la propagation de l'onde le long de la corde. À quel instant s'arrête le point M. Sixièmement, représenter graphiquement l'aspect de la corde à l'instant t' est égal à 10 millisecondes. سؤال 7. Déterminer parmi les positions suivantes la relation entre l'élongation du point M et celle de la source. واش ym est égal à ys t plus 0,04 ou bien العلاقة الثانية ولا الثالثة. هنا غنستعملو الغولاسيون دو روتار ولا ديال الاستطالة ليلونغاسيون. داكوغ. دابا التصحيح ديال l'exercice 2. Définir une onde mécanique progressive. هادي بطبيعة الحال سؤال ديال الدرس. Et le phénomène de propagation d'une perturbation dans un milieu matériel élastique avec transport d'énergie et sans transport de matière. هذا هو التعريف ديال الموجة الميكانيكية المتوالية. Quelle est la nature de l'onde et quelle est sa dimension، يعني الطبيعة ديال الموجة وكذلك البعد ديال الانتشار ديالها. Alors هنا c'est une onde transversale. ما عطانيش لا جوستيفيكاسيون، بغيت نجوستيفي نقدر نزيد الحقة ديال الحبل. كتنتشر بطبيعة الحال لأن اتجاه la direction de perturbation est perpendiculaire à la direction de propagation. Quelle est sa dimension؟ هنا كتنتشر لينا في une seule direction، donc هنا à une dimension ça veut dire unidimensionnel ولا أحادية البعد. Troisièmement, déterminer à l'instant t le point qui se dirige vers le bas et qui se dirige vers le haut، يعني النقاط اللي كتمشي نحو الأعلى والنقاط اللي كتمشي نحو الأسفل. داكور. هنا كنلاحظوا أن التشويه كيمشي لنا نحو فيلا دروات. الوغ نشوف دابا النقاط من أ حتى ل ب شنو غيبقى ليها، والنقاط من ب حتى ل ام. النقاط اللي ام من ب حتى ل ام غتصعد نحو الأعلى فير لو، بينما النقاط من ب حتى ل أ غادي تهبط لينا نحو الأسفل، لأن الموجة غتكون ديجا فاتها وغترجع للموضع لا بوزيسيون initiale. Donc M vers le haut et les points B vers le bas. Quatrièmement, calculer V, la célérité de propagation de l'onde le long de la corde، يعني ولا نحسبوا السرعة ديال انتشار الموجة. دونك هنا غادي نمشيو هنا لمقدمة الموجة الفرون دوند ام اس ام. دونك غادي ندير لحظة تي كتساوي 40 ملي سكوند. دونك غادي نحاول نحدد ليا السرعة في، علما أن المسافة ديالي لا ديستونس اس ام هي 16 سنتيمتر. دونك بالنسبة للمدة الزمنية تي كتساوي 40 ملي سكوند نحولها لسكوند 10 موان 3 غتولي هي 0,04 secondes. On utilise la relation V est égale SM sur delta T. المسافة اللي هي SM كتساوي 16 سنتيمتر نحولها للمتر multiplié fois 10 moins 2. Alors كنطبق لي la règle ou bien la relation directement. V est égal à SM sur delta T. التطبيق هذا دونك D هي 0,16 et delta T 0,04. donc la vitesse هي 4 mètres par seconde. C'est ça la célérité de propagation. À quel instant
cinquièmement s'arrête le point M، يعني ديك النقطة M نعرفوا اش من لحظة غادي توقف، بمعنى أن غتكون غادرتها الموجة. إذا هنا الطريقة اللي غادي نحاول نشوف، دونك هنا غادي نحاول هاد التشويه من أ حتى ل M خصو يكون فات هاديك النقطة M T. إذا غنستعمل ليا توجور العلاقة ديال السرعة ديال في كتساوي دي على دلتا تي. إذا تي كتساوي هي دي على في. إذا هنا غادي يصبح عندي فاش غتوقف هاد النقطة ام غتكون فاتها الموجة، غيولي عندي ام دو تي من بعد منها، وغتكون قطعات واحد المسافة ديال دي 19 سنتيمتر 19 سنتيمتر. هذيك اللحظة تي ان هي لا بوزيسيون دو ام ان، ولكن البوان ام غتكون هي اللحظة ديال التوقف، يعني مغادرة تشويه للنقطة. إذا غادي نستعمل العلاقة ديالي في كتساوي دي على ولا اس ام واحد على تي ان. إذا تي ان كتساوي اس ام واحد على في، والسرعة ديجا عندنا. دونك دلتا تي هي تي ان موان تي زيرو، تي ان موان تي زيرو، يعني تي ان هي علاش كنقلب. وعندي لا ديستونس دي المسافة ديال لا بوزيسيون دو ام ان هي اس ام ان 19 سنتيمتر، نحولها للمتر هي 0.19 0.19 متر. وفي كذلك ديجا حسبناها في السؤال اللي قبل لأنها نفس الحبل. إذا هنا غنلقى اللحظة تي واحد كتساوي دي على في، يعني 0.19 على 4، وبالتالي اللحظة هي 0.0475 سكوند. هذه هي لانستون اللي غتوقف فيها النقطة والحركة ديال النقطة M. 6. Représenter graphiquement l'aspect de la corde à l'instant t' est égal à 10 millisecondes. بغينا نحاولوا نمثلوا المظهر ديال الحبل عند اللحظة t' كتساوي 10 ميلي سكوند. إذا غنديروا نفس الطريقة، يعني غادي نحسب لا ديستونس دي كتساوي في فوا دلتا تي. في ديجا عندنا هي 4 متر بار سكوند، ودلتا تي هي 10 ميلي سكوند تحولها للسكوند هي 10 في 10 ناقص 3، عطاتني واحد لا ديستونس دي بيتيت دي. ندير تطبيق عددي هي 4 0.04 متر، نحولها بالسنتيمتر لأن عندي الحبل مدرج بالسنتيمتر هي 4 سنتيمتر. إذا غادي نمشي ليا هنا للحبل، غادي ندير ليا مقدمة الموجة الفرون دوند هو في لا بوزيسيون 4 سنتيمتر، ثم غندير ليا التشويه نبدا من 4 سنتيمتر ثم التشويه ونرجع ليا نحو اليسار ولا نحو المنبع. Septièmement, déterminer parmi les propositions يعني الاحتمالات الآتية لا غولاسيون اللي كتربط ليا بين الاستطالة النقطة M والمنبع. Y M واش Y S T زائد 0.04 ولا الاختيار الثاني ولا الاختيار الثالث. هنا غادي نربطوها بواحد العلاقة ديال الاستطالة، علاقتها بالتأخر الزمني ليلونغاسيون مع لو غوتار. عندنا في الدرس دونك هي أن Y M أو ليلونغاسيون في البوان M est égal à YS fois T moins tau. بحيث tau هو لو غوتار. On a YM de T est égal à YS fois T moins tau. YS هو الاستطالة وهي ليلونغاسيون في السورس، و tau هو لو غوتار أو التأخر الزمني. إذا هنا YM de T غادي نحاولو نشرحوها، واخا أنا باقي ليا فقط الاختيارات ولكن حنا غادي نجيستيفيو. YM de T دونك عند اللحظة tau هي دلتا T هي T moins T زيرو هي 40 موان 0، إذا 40 ميلي سكوند، إذا 0.04. إذا هنا فاش غادي نحاولو نعوضو لينا التأخر الزمني Y M دو تي إيكال YS فوا تي موان 0.04. وهذه هي لا غولاسيون ديال ليلونغاسيون مع دو M افيك S.